بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنتكلم عن الزراعة للذرة الشامية الصفراء أو البيضاء. طبعا بيدخل في صناعة الخبز والأعلاف والطيور والمواشي، يدخل في صناعة الزيوت، في صناعة النشا وصناعة الفركتوز. توفير هجن زراعية مقاومة للأمراض مبكرة، عالية الإنتاج. ميعاد الزراعة طبعا مايو يونيو اللي هو من 1/5 حتى 15/6. الزراعة قبل الميعاد يعرضها لدودة الحشد، الزراعة بعد الميعاد يعرضها لنقص المحصول. زراعة هجن ثلاثية زي الأصفر والأبيض، زراعة هجن فردية زي الأصفر والأبيض برضه. كمية التقاوي للفدان من 12 إلى 15 كيلو للفدان على حسب الصنف، هل هو فردي أو هجين. يزرع في أرض جيدة التهوية، خفيفة سوداء. لا يفضل تسميد اللوريا في الأراضي الرملية، يفضل النترات أو سلفات النشاير. توضع تجبيش أو ري تنقيط. الري يفضل طبعا في الصباح الباكر. عدد الريات طبعا الرية الأولى بعد 21 يوم من الزراعة. الري طبعا كل من 10 ل 15 يوم ري منتظم. بعد ذلك بعد التسميد ثم الري. تسميد الكيماوي في فترات الري في أطول فترة. عدد الري طبعا عدم الري الغزير أو تعطيش النباتات خطأ. مكافحة الأمراض طبعا زي مرض الذبول المتأخر، مرض عفن الساق المركب، مرض التفحم العادي، مرض البياض الزغبي، مرض عفن الكوز والحبوب والرطوبة. كل دول علاجهم طبعا زراعة هجن، اتباع دورة زراعية، زراعة أصناف مقاومة للأمراض، طبعا إزالة النباتات المصابة، الرش بالمن أو التريبس، الحفاظ على الرطوبة، طبعا التخزين في مكان جيد. الآفات الحشرية زي الحفار والدودة القاردة والفار والحشرات، منها دودة الذرة ودودة القطن والمن والعناكب والأكاروسات. علاجها طبعا بالملاسيون أو الدايمسويت أو كلوروبروفوس أو مادة اللمبادة أو اللمبادة الساسرين. طبعا في برضه الحفار بيعالج طبعا ب25 كيلو تشيش مع كيلو عسل مع شوية مية، ونضيفهم مع كيلو ونص كلوروبروفوس أو مادة ديازينون، نخلطهم مع بعض ونبدرهم على أطرف الزراعات. طبعا في حاجات مهمة برضو زي نسينا نقولها برضو زي خدمة الفدان بيحتاج 30 متر سماد بلدي مع 200 كيلو سوبر فوسفات كالسيوم. التخطيط طبعا بيتم 10 خطوط على القصبتين. بنزرع على بعد 25 سم بين العود والآخر. العزقة طبعا العزيق إما يدوي وإما بالمبيدات الحشائش. طبعا زي بالرش بالمادة الأترازين أو الأستارين. الرش طبعا بعد الزراعة ب2 أسبوع. الخف بعد العزيق. طبعا بيحتاج الفدان إلى 150 كيلو نترات و50 كيلو بوتاس موزعة على الريات بعدد الري المنتظم والري المناسب. الحصاد طبعا بيتم بعد 110 ل 120 يوم. ونحافظ على أهم حشرة المن والتريبس، أهم شيء، لأن دي ساقبة مصة، هي بتسبب الندوة العسلية للذرة وبتقضي على صوت. تاني حاجة الذبابة والدودة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.